السلام عليكم، معكم حفظان يوسف. وفي هاد لا فيديو غادي نبداو ان نوفو شابيتر واللي كيدوي على لانتيغي كومبوزي. لو بروميير شابيتر دوينا فيه على لانتيغي سامبل، وقلنا ان لانتيغي سامبل كنستعملوه ملي كنديرو واحد لو بلاسمون دارجون في لا بنك ولا ملي كناخدو واحد لو كريدي. ولا ديوري ديال هاد لو بلاسمون ولا لو كريدي ما كتفوتش المده ديال عام. وباش نحسبوه كناخدو لو كابيتال، يعني الفلوس اللي حطيناهم ولا اللي تسلفناهم، وكنضربوهم في لو طو دانتيغي وكنضربوهم في لا ديوري. وفي هذه الحالة الفوائد كيتحسبوا على لا باز ديال لو ميم كابيتال. لانتيغي كومبوزي كيختلف بجوج ديال الحوايج على لانتيغي سامبل. اول حاجه هي المده الزمنيه. لانتيغي كومبوزي كنستعملوه ملي كتكون المده اللي غادي يبقاو فيها الفلوس ديالنا في لا بنك ولا اللي غادي نرجعوا فيها الفلوس اللي استلفناهم من عند لا بنك كتكون فايته ان. وثاني حاجه هي الطريقه ديال الحساب ديال لانتيغي كومبوزي. الفائده في هذه الحاله كتحسب على كل بيريود، وملي كنقولوا بيريود راه كتقد تكون عام ولا سيمستر ولا تريمستر ولا موا. دونك قلنا لانتيغي كيتحسب على كل بيريود، وفي البدايه ديال كل بيريود كيتبدل لو كابيتال. وبلاص ما نحسبوا لانتيغي على الفلوس اللي تسلفنا النهار الاول كنوليو نحسبوهم على الفلوس اللي تسلفنا زائد لانتيغي ديال لا بيريود اللي قبل، بالمعنى ديال ان لو كابيتال اللي كنحسبوا عليه الفوائد كيتزاد من ورا كل بيريود. وباش نفهموا مزيان لو ميكانيزم ديال لو كالكول ديال لانتيغي كومبوزي غادي نشوفوا واحد المقارنه ما بينه وما بين لو ميكانيزم ديال لو كالكول ديال لانتيغي سامبل. دونك ناخذوا ان اكزومبل. عندنا واحد لو كابيتال ديال 100,000 درهم اللي سلفاتو لينا لا بنك واللي خصنا نرجعوه في واحد المده ديال 3 ديال السنوات بواحد لو طو دانتيغي ديال 10% طو انويل، واللي غادي نحاولوا نحسبوا لا فالور اكيز ديالو بالاستعمال ديال لا ميثود ديال لانتيغي سامبل ولانتيغي كومبوزي. ونبداو بلانتيغي سامبل. عندنا ان طابلو فيه لي 3 بيريود، فيه لو كابيتال ديال كل بيريود وفيه لانتيغي ديال كل بيريود. دونك في كل بيريود لا بنك غادي تاخذ من عندنا واحد لانتيغي اللي كيساوي 10% من الفلوس اللي تسلفناهم النهار الاول. وهنا لو كابيتال ما عمره ما كيتبدل وكيبقى ثابت طيله المده ديال السلف. و باغ كونسيكون حتى لي زانتيغي كيبقاو ثابتين، يعني 10000 درهم ديال لي زانتيغي كل عام. دونك الا جمعنا لي زانتيغي ديال هاد لي 3 بيريود غادي نلقى راسي عطيت لا بنك 30000 درهم ديال لي زانتيغي. ونقدروا نحسبوها ديريكتومون بالاستعمال ديال لا فورمول اللي كنا كنستعملو من قبل ديال لانتيغي سامبل، واللي هي لو كابيتال فوا لو طو فوا لانتيغي سور 100. ولا فالور اكيز في هاد الحاله غادي تساوي لينا 130000 درهم، يعني لو كابيتال اللي كان تسلفنا النهار الاول ديال 100,000 درهم زائد لي زانتيغي ديال 30,000 درهم. نمشيو لانتيغي كومبوزي. دونك عندنا ان طابلو فيه لي بيريود، عندنا 3 زون يعني 3 بيريود. في لا بروميير بيريود عندنا لو كابيتال اللي تسلفنا النهار الاول واللي هو 100,000 درهم واللي غادي نسميوه سي زيرو. وباش نحسب لانتيغي ديال لا بروميير بيريود كناخدو لو كابيتال اللي هو سي زيرو وكنضربوه في لو طو دانتيغي. لو طو دانتيغي في لي زانتيغي كومبوزي كنوليو نرمزو ليهم باي صغيره واللي هو لو طو على 100. دونك 10% هي 0.1 وكنضربوه في لا ديوري اللي ديما كتساوي 1 حيت كنحسبوا لانتيغي غير ديال ان سول بيريود، يعني ديال العام الاول. دونك 100,000 درهم فوا 0.1 غادي تعطينا 10,000 درهم ديال لي زانتيغي. لا فالور اكيز ديال لا بيريود هي لو كابيتال بلس لانتيغي 100,000 درهم زائد 10,000 درهم هي 110,000 درهم في لا دوزيام بيريود. وهنا فين غادي يبدا يبان لنا الاختلاف ما بين لانتيغي سامبل ولانتيغي كومبوزي. في لو كابيتال ديال لا دوزيام بيريود ما غاديش ناخذ 100,000 درهم، ولكن غادي ناخذ 100,000 درهم زائد لي زانتيغي ديال لا بروميير بيريود. ولا نقدروا نقولوا انه لو كابيتال ديال لا دوزيام بيريود كيساوي لا فالور اكيز ديال لا بروميير بيريود، يعني 110,000 درهم. وهاد لو كابيتال ديال لا دوزيام بيريود غادي نسميوه سي 1. وباش نحسبوا لانتيغي ديال لا دوزيام بيريود راه كيساوي سي 1 يعني 110,000 درهم فوا اي، و اي هي 0.1 يعني 10%. غادي يعطينا واحد لانتيغي ديال 11,000 درهم. ولا فالور اكيز هي لو كابيتال بلس لي زانتيغي غتساوي 121,000 درهم. في لا تخوازيام بيريود كيف ما قلنا من قبل لو كابيتال ديال لا تخوازيام بيريود راه هو لا فالور اكيز ديال لا دوزيام بيريود، يعني 121,000 درهم واللي غادي نسميوه سي 2. ولانتيغي ديال لا تخوازيام بيريود هو سي 2 فوا اي، يعني 121,000 درهم مضروبه في 0.1 اللي غادي تعطينا 12,000 درهم و100. ولا فالور اكيز غادي تساوي 133,000 درهم و100. دونك هنا الا جمعنا لي زانتيغي ديال لي 3 بيريود غادي نلقاوهم كيساويو 133,100 درهم، يعني فايتين لي زانتيغي اللي حسبناهم بلانتيغي سامبل. ولا فالور اكيز حتى هي كبر من لا فالور اكيز ديال لانتيغي سامبل،
يعني ان الفلوس ملي كنسلفوهم بان انتيغي سامبل كيتقاموا علينا رخص من اننا الا تسلفناهم بواحد لانتيغي اللي هو كومبوزي. دونك هنا بطبيعه الحال ما غاديش نبقى ديما نستعملوا هاد لو طابلو باش نلقاو لا فالور اكيز، حيت الا كان عندنا واحد العدد كبير ديال لي بيريود فالحساب غادي ياخذ لينا وقت كثير. وداكشي علاش كيخصنا نديفلوبي واحد لا فورمول سامبليفي واللي غادي نديفلوبيوها بالاستعمال ديال هاد لو طابلو اللي شرحنا فيه لو ميكانيزم ديال لانتيغي كومبوزي. دونك في لا بروميير بيريود قلنا خدينا سي زيرو ضربناها في اي باش نلقاو لانتيغي وجمعناهم بجوج باش عطاونا لا فالور اكيز ديال لا بروميير بيريود اللي هي في 1. دونك في 1 كتساوي سي زيرو زائد سي زيرو فوا اي، واللي نقدو نعملو فيها بالسي زيرو تولي سي زيرو فاكتور 1 بلس. في لا دوزيام بيريود قلنا لا فالور اكيز كتساوي سي 1 اللي هي لو كابيتال زائد سي 1 فوا اي اللي هي لانتيغي، ونقدو نعملو بالسي 1 غادي تعطينا سي 1 فاكتور 1 بلس اي. وكيف ما شفنا راه سي 1 هي لا فالور اكيز ديال لا بروميير بيريود، دونك نقدو نعوضوها بالسي زيرو فاكتور 1 بلس اي. دونك ولات عندنا سي زيرو فوا 1 بلس اي فوا 1 بلس اي، و 1 بلس اي فوا 1 بلس اي راه هي 1 بلس اي على بويسونس 2. دونك ولات عندنا سي زيرو فوا 1 بلس اي على بويسونس 2. الا طبقنا نفس الحاجه على لا تخوازيام بيريود غادي نلقاو سي زيرو فاكتور 1 بلس اي على بويسونس 3، وفين ما كتزاد ان بيريود غادي تزاد واحد في لا بويسونس. دونك من هنا نقدروا نخرجوا ان فورمول جينيرال واللي هي لا فالور اكيز واللي كنرمزوا ليها في لي زانتيغي كومبوزي بالسي ان كتساوي سي زيرو فاكتور 1 بلس اي على بويسونس ان، و ان كيعني ليا لو نومبر دو بيريود. باش نتاكدوا ان هاد لا فورمول غادي تعطينا لو ميم ريزولطا عندنا 100,000 فاكتور 1 بلس اي على بويسونس 3 وكنحطوها كيف ما هي في لا ماشين غادي تعطينا 133100 درهم. دونك نفس لا فالور اكيز اللي لقينا في لو طابلو. في لي زيكزارسيس يقدروا بلاص ما يطلبوا منا لا فالور اكيز يطلبوا منا اننا نلقاو لو طو ولا لو نومبر دو بيريود ولا لو كابيتال. ناخذوا ان اكزومبل ونشوفوا فيه هاد لي 3 كا. في لو بروميير كا كنقلبوا على لو كابيتال سي زيرو وعندنا لا فالور اكيز اللي كتساوي 12762.82 وعندنا 5 ديال لي بيريود ولوطو ديال 5% يعني اي كتساوي 0.05. في هذه الحاله كنقلبوا على سي زيرو يعني سي زيرو كتساوي لا فالور اكيز سور 1 بلس اي على بويسونس ان. كنعوضوا في لا فورمول وغادي نلقاو ان كابيتال اللي كيساوي 10000 درهم. لو دوزيام كا عندنا لو كابيتال 8000 درهم، عندنا لا فالور اكيز 10000 درهم وعندنا ان بيريود ديال 4. وهنا غادي اول حاجه نديرو نديو سي زيرو للجهه الاخرى غادي تولي عندنا سي ان سور سي زيرو، ومن بعد غادي نضربو لي دو كوتي في لا بويسونس 1 سور ان باش نتهناو من ديك لا بويسونس ان. من بعد غتولي عندنا لا فورمول على هذا الشكل وغادي نعوضو فيها غادي تعطينا اي كتساوي 0.0573 سوا ان طو ديال 5.73%. لو تخوازيام كا عندي لو كابيتال عندي لا فالور اكيز عندي لو طو وكنقلب على لو نومبر ديال لي بيريود. وفي هذه الحاله غادي نستعملوا هاد لا فورمول سي ان كتساوي ال ان ديال لو كابيتال سور لا فالور اكيز كلشي مقسوم على ال ان ديال 1 بلس اي، وفي هذا لو كا غادي يعطينا 11 بيريود يعني 11 عام. كاع هاد لي زيكزامبل اللي شفنا كانت فيهم لا دوغي معطيه بالسنوات، يعني ما كانش عندنا شي بيريود اللي معطيه على شكل 3 زون اي 6 موا ولا 3 زون اي 25 جور. وهنا في الحالات اللي كيكون فيهم لو طون دو بلاسمون معطي بان نومبر فراكسيونير دو بيريود وكيطلبوا منا نحسبوا لا فالور اكيز كيكون عندنا جوج ديال الطرق باش نحسبوا لا فالور اكيز، يا اما كنحسبوها بلا سوليوشن كوميرسيال ولا بلا سوليوشن راسيونيل. ناخذ ان اكزومبل. Calculer la valeur acquise par un capital de 100 000 dirhams placé pendant 5 ans et 7 mois au taux annuel de 8%. Donc هنا كنقلبوا على la valeur acquise عندنا un capital ديال 100 000 dirhams محطوط بان taux annuel ديال 8% ولا durée هي 5 ans et 7 mois donc عندنا une période fractionnaire. غادي نحاولوا نلقاو la valeur acquise بلا méthode rationnelle هي الاولى. في la méthode rationnelle كنحسبوا هذوك لي 5 ans بلا formule ديال l'intérêt composé ou les 7 mois بلا formule ديال l'intérêt simple. La formule ديال la valeur acquise ديال 5 ans et 7 mois ولا نقدروا نقولوا CK plus P sur Q. K كنعنيو بها لي زاني و P هي العدد ديال لي موا اللي عندي في ليكزامبل و Q هي العدد ديال لي موا اللي عندي في العام. كتساوي la valeur acquise ديال 5 ans واللي هي 100,000 درهم فاكتور 1 بلس اي اللي هي 8 على 10 0.08 على بويسونس 5
دونك هنا حسبنا 5 وبقات لينا 7 موا، يعني بقاو لينا 7 ديال الشهور من لا 6 بيريود. وهاد لي 7 موا اللي بقاو غادي نحسبوهم بلا فورمول ديال لانتيغي سامبل. وكيف ما شفنا باش نحسبوا لانتيغي سامبل كناخذوا لو كابيتال فوا لو طو فوا لا دور. وعقلوا اننا كنحسبوا في لا 6 بيريود، وكيف ما قلنا قبل راه لو كابيتال ديال لا 6 بيريود راه هو لا فالور اكيز ديال لا 5 بيريود، ولا فالور اكيز ديال لا 5 بيريود راه يلاه حسبناها راه هي 100,000 فاكتور 1 بلس 0.08 على بويسونس 5. دونك هذا هو لو كابيتال اللي غادي نخدموا به لي 7 موا. غنضربوه في لوطو اللي هو 8 على 100 وغنضربوه في لا ديوغي اللي هي 7 موا سور 12. سوا نحسبو ديريكتومون هكا سوا نعملو بلا فالور اكيز ديال لي 5 وغادي نلقاو ان فالور اكيز اللي كتساوي 153,789.67. نبقاو ديما في لو ميم اكزومبل ونحاولوا نحسبوا لا فالور اكيز لا سوليوشن كوميرسيال، وهي لا سوليوشن اللي ساهله حيت كنخدموا بنفس لا فورمول ديال لانتيغي كومبوزي اللي شفنا في الاول، والتغيير الوحيد اللي كيكون او نيفو ديال لا بويسونس. دونك لا فالور اكيز ديال 5 ans et 7 mois كتساوي 100,000 فاكتور 1 بلس i على بويسونس 5 بلس 7 sur 12، واللي غادي تعطينا لا ميم فالور اكيز واللي هي 153,789.67 درهم. اللي خصنا نعرفو هو ان لا بويسونس اللي كنديرو كيخصنا نحترمو فيها لا كابيتاليزاسيون، ولا كابيتاليزاسيون كتكون ديما معطياني في لي زيكزارسيس، يا اما كيقول لي كابيتاليزاسيون انويل ولا سيمستريال ولا تريمستريال ولا مونسويل. وفي هاد ليكزومبل مثلا كانت عندنا ان كابيتاليزاسيون انويل، وداكشي علاش لي موا قسمناهم على 12. وكون كان عندنا لي جور مثلا 30 جور كنا غادي نديرو 5 بلس 7 موا سور 12 بلس 30 جور سور 360. وإلا كانت عندنا ان كابيتاليزاسيون سيمستريال وعطاوني نحسب لا فالور اكيز ديال 3 ans et 9 mois، في هاد الحاله غادي نديرو 1 بلس i على بويسونس 7 بلس 1 sur 2، يعني 7 ديال لي بيريود بلس نص ديال ان بيريود ولا 7.5، حيت 3 ans et 9 mois فيها 7 ديال لي سيمستر ونص. المهم هادشي ديال لي بيريود غادي نخدمو به بزاف ملي نوصلو لا بارتي ديال لي زانميت. دونك دوينا على لا فالور اكيز وقلنا اننا كنعتبروها ان فالور فيوتور واللي كتساوي لو كابيتال بلس لي زانتيغي وكنرمزو ليها بالسي ان. ودابا غادي ندويو على لا نوسيون ديال لا فالور اكطويل. لا فالور اكطويل هي لا فالور ديال لو كابيتال على بيريود زيرو، يعني شحال تسلفنا النهار الاول من عند لا بنك ولا شحال حطينا ديال الفلوس في لا بنك النهار الاول. وباش نلقاو هاد لا فالور اكطويل كنخدمو بهاد لا فورمول. لا فالور اكطويل كنرمزو ليها بسي زيرو وكتساوي لينا لا فالور اكيز اللي هي سي ان فاكتور 1 بلس i على بويسونس موان n. نشوفو ان اكزومبل. Quelle somme faut-il placer maintenant à intérêt composé au taux annuel de 7% pour obtenir dans 4 ans une valeur acquise de 75,000 dirhams. Donc on a une valeur acquise de 75,000 dirhams, un taux d'intérêt de 7%, soit 0,07, و عندنا une période de 4 ans. Donc غادي نعوضو في لا فورمول، غادي تعطينا 75,000 درهم فاكتور 1 بلس 0.07 على بويسونس موان 5، غتعطينا une valeur acquise ديال 57,217.14. ناخدو un deuxième exemple. La valeur acquise au bout de 4 ans est égale à 8,000 dirhams. Calculez le capital sachant que la capitalisation est semestrielle et que le taux d'intérêt semestriel est égal à 4,5%. Donc هنا عندنا une valeur acquise ديال 8,000 درهم، un taux اللي هو semestriel و la capitalisation حتى هي semestrielle، و la période عندنا 4 ans. وكيف ما قلنا قبيله فاش دوينا على لا كابيتاليزاسيون قلنا انه فاش نبغيو نديرو لا بويسونس راه خصنا نحترمو لا كابيتاليزاسيون. هنا لا كابيتاليزاسيون سيمستريال، يعني في هاد لا ديوري ديال 4 راه عندنا 8 ديال لي سيمستر، يعني 8 ديال لي بيريود. دونك غادي نديرو 1 بلس i اللي هي 0.045 على بويسونس موان 8. دونك هنا كنكون وصلنا لا فان ديال لا فيديو ديالنا، ونتلاقاو ان شاء الله في لا فيديو الجايه اللي غادي نهضروا فيها على لوطو ايكيفالون و لوطو بروبورسيونيل.